كميت وعلو تخاتلتي مدبات ماكل جول سبورت نلو مقدام 30 قنبت قدام يزور تحست علتاو زيناتات سبورت حيزنا تقربنا لنا مكتتالكم بأخبرة عدم Champions League أوروبا زي بلا كلب عباي كلب كتبها ليبلان أرسنال نزاوان جاب بمعتار اللومي كاب بيت كلبات كتكون الواكبل جامي كاراغر قدم زنايلو مصوتا قالي ونيروم فرنساوي كلب PSG قدمي تمالي نبران تمالي بزو سرتا وانجا جن هانتي كابتن عبيت كلبات عالم تبايلات قلص كلب كتكون كلا أرسنال نزا وانجا كساب ليت لومي توسدا زي مخالام وشتا كبيد حزن اللوام نزين مملاس دما أبودا بيست تملسو عبحتو اللوام ናይ መዛዘሚ ጾታ ቻምፒየንስ ሊግ አውሮፓ ኣብ ሞንጎ ሓያል ምክልኻል ቱንን አርሰናልን ብዙሕ ሾቶ ዘመዝገበ መስመር መጥቃዕቲ ዘለዋ ፓሪስ ሰንት ጀርመንን በታክቲካው ግጥም ዝካየድ ክኸውን ትጽቢት ዝግበረሉ ዘለዩ አርሰናል ንዕድላት PSG ንምድራት መስመር መጥቃዕቲ ናይታ ጋንታ ብምክልኻል ኣቢላ ብምሓዝ ጾታ ናብ ረብሓ ኣክተውዕሎ ግምት ዝወሃባ ክለብያ مزيكازون أرسنال ناي حاسوس قدر تشعت بمتقام نكاب PSG زمت تصاطن مسبار قتاون نوحتن كعساسو تقيمة مأكل ميدان محلاف كتسرحام فرنساوي كلب PSG بوغنا بناي كنفات كعي كفيجا كفاراس كيلا زمر حيال مسمر متقعتام نمكل خلق أرسنال رؤي فتنا كخون زبل قمت اللوم توددر زبلت مكل خال عنصار زبلت متقعتي زكايد وقيوم أبزود الدر زبزحيت صوتات مالت شعات قطمات شوتو كيتمزغبا زوصت أرسنال مستاز بزحي 44 شوتات أمزغبا زلا PSG مخانيوم كابتي أبزت صوتا كرأز خل استراتيجي نايزن كانتات حموشته نتبتات كنرئينا هذا استراتيجي نحاسوس قطر تشعتم أرسنال نتي PSG تقبرو حيال صغطي كتقاومو تخيليام بكم بعل ميكيل مارينو هافارت زامسولا كافافلتي بعمق تواسيام ابت مسمر توساخي حيلي كتفتر تسويتالو እዚ ድማ ነካፋፈልቲ ፍረንሳዊ ክለብ PSG ካብቦቶም ክወጹ ዘገደድዮም ከምባል ዴክላን ራይስን ሓላው ልዳድ ዴቪድ ራያን ዝኣመሰሉ ተጻወትቲ ድማ ኩዕሶ ከሰጉምዋ ሓራ ይገብሮም ክልተ ነዋሕ ኩዕሶም أرسنال نحيال تزغط فرنساوي كلب PSG كتحالفو كاب حلاو لداد ديفيد رايا ويكا تخلخلاي ويليام ساليبات متصنا وحكو عصا جيرا كتمزمز تخيليام ميكيل مارينو مسها فارتز بقداميت ويكا بقاليت كعصو كعوتو متشات خونن كلهم قاي فيكتور يكروسون نوح كعصو تتقيمو ابز سفح بوتا قالسي كجبر زخل قايوم سلسته ما اكلاي زخنه جغننت مرأيم كم بعل تشيلسي لينس بايرن ميونخ زعمسلا غانتاتات اب كباب ماكل ميدا بقرباب بمصوات نمكلخال PSG بعوت سنتي قونين زمال الدمان تخلخلتي فرنساوي كلب PSG ناب قدميت بمسحاب اب كال بوتاتات كفتي بوتا كغدفو زغدديوم أرسنال مبزحتو غزي ابناي كنفي تصاوتي بوحس منغدي تصاوت كوان تخونتم كم بعل لياندرو تروسارد بوكايو ساكا ايبريتش ايزز امسلو تكنيكاوين تصاوتي بماكل ميدا بيلكا متقام دما نوتا PSG كتكوفتو زخلايوم 4 سرعه مقيارم أفتحت سلطاني لويس إنريكي فرنساوي كلب PSG كل جزء حموش توسنتي بوتات تحزلو حيال كرسي تحلو كلبيام حموشته سقاطات قعي كفراس كيليام ناي صقاماي كنفي تصاوتاي كفيچا كفراس كيليا حادغنيا صوار فرنساوي كلب PSG زي جرجاوي اتقعي نكل مسمر مكلخال نمفراس زلو فتنات يزتقام كم بعل دوز أمسلات قاعتي كعسن محلاف سلوم عاقمي تدميرو دمام نايداريت مسمر أرسنال بزقبر حيال قويا كي تقع كعسو أم تنكاف صنع كخون كقداريوم برتغالاوي اتقعي رافائيل ليو بذكرامات كا بريمير ليج نزمت صاوعيت بمنصا غابيس ميلان كصنح نفسو كبجوا مدب كم زلو تغليصوم بمسرت كازيتا ديلي ميلرن سكاي سبورتن زوصت صبصبات زود 26 عام برتغالاوي ناي كنفي تصاوتاي كاب مانشستر يونايتد زلو ادنقوت يفلط كوانتولو ابي ايطاليا كصنح يدلي كم زلو ينغارم مرغص يزي تصاوتاي مسام مخاري كلب اس ميلان زلاتان ابراهيموفيتش بغتا كم استزاراربن كصنحن درجو كملسن ابتزمت سبورتاو بروجكت تا كلب كسفر زلو صنع دليت كم زغلص يغلصم
ኣብዚ ቀረብ ኣዋን ኣብ ብሮድካስት ኣብ ዝገበሮ ቃለ መሕተት ሊዮ ብግልፂ ንማንቸስተር ዩናይትድ ብሰንኪ ክርስቲያኖ ሮናልዶ ዝፈትዋ እንግሊዛዊት ጋንታ ምዃና ብግልፂ ክዛረብ እንከሎ ንኣርሰናል ዘለዎ ንኣዳውን ገሊጹ ወላኳ እቲ ተጻዋታይ ክጸንሕ ብውልቁ ዝመርጾ እንተኾነ ኣካየድቲ ኤስ ሚላን ግን ከም ሓደ ክቡር ንብረት ከም ዝቆጽርዎ ይግለጽ። ድሕሪ 50ይ ደረጃ ኣብ ሰሪያ ኢጣልያ ምውዳእን ናብ ቻምፒየንስ ሊግ ኣውሮፓ ክትሓልፍ ዘይምኽኣላን ኤስ ሚላን መዛግብታ ሚዛን ንምሃብ 43 ሚልዮን ፓውንድ ክትሸጦ ድልውት እያ። እዚ ድማ ካብቲ መበገሲ 175 ሚልዮን ዩሮ ዝብል ዝነበረ መፋትሕ ዓንቀጽ ሩኡይ ምንቁልቃል እዩ። በአንጻር ናይዚ ብማይክል ካሪክ ትዕለም ማንቸስተር ዩናይትድ ኣብ ክራማት ሓዱሽ ውርያት ከዓይ ምምጻእ ዝብል ተዘርዚሩሎም ኣካየድቲ ስራሕታ ጋንታ ብዛዕባ ኩሉ ዝኽእል ዋጋ ዕዳጋ ውዕል ወይ ከዓ ተጻወቲ ምስ ተወሳኺ ጥረ ገንዘብ ምልውዋጥ ዝብል ብንጥፈት ድምፂ ክህቡ እንከሎም ሊዮ ግን ኣብ ኢጣልያ ክጸንሕ ምምራጹ ነቲ መደብ የጸጉመሎም። ባርሴሎና ንእንግሊዛዊ ናይ ክንፋት ከዓይ አንቶኒ ጎርደን ካብ ኒካስትል ብ69.3 ሚልዮን ፓውንድ ከም ዘፈረመቶ ብወግዒ ፍሊጣ። እታ ድንፃዊ ነገር ልዕሊ ምስጋሩ ዝወድዕ 25 ዓመታት ከዓይ ትማል ዓርቢ ምሸት ኣብ ዝሃቦ ጋዜጣዊ መግለጺ ንደገፍቱን ጋዜጠኛታትን ብማዕረ ብምግራም ንገለ ክፋል ናይቲ ዝሃቦ ጋዜጣዊ መግለጺ ብቋንቋ እስፓኛ እዩ ተዛሪብዎም። ኣብ ዓዲ እንግሊዝ እናተጻወተ ከመይ ገይሩ ነቲ ቋንቋ ክመልኮ ከም ዝኽኣለ ዝተሓተ ጎርደን ክዳሉ ዝገበሮ ነዳዲ ናይ ዕድመ ሙሉእ ህርፋን ምዃኑ ቃሊዑ። ጎርደን ንጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ቆልዓን ከለኹም እመኑ ይትእመኑ ምስ ባርሳ ክጻወት ዝብል እምነት ስለ ዝነበረኒ እስፓኛ ክዛረብ ይደሊ ነይረ ክብል ገሊጹ። ከም ውጽኢቱ ኣብ ኒካስትል ኣብ ዝነበረሉ ግዜ መዓልታዊ ምስ እስፓኛዊ ፊዚዮቴራፒስት እናሰርሐ ከም ዘሕለፎን ናብታ ከጀረናዊት ክለብ ምግዓዝ ናይ መወዳእታ ዕድሉ ምዃኑ ብቐጻሊ ከም ዝነግሮ ኣፍሊጡ። ጎርደን ወሲኹ ጋንታ ሃንስ ፍሊክ ዕቱብ ኣቀራርባ ምስ ገበረት ዝኾነ ተፈራራቂ ሓሳብ ከም ዘይገበረ ባርሳ ኣብዛ ፕላኔት ዝዓበየት ክለብ እያ ብንእስነተይ ዝሓለምክዎ ነገር ብምባል ኣፍሊጡ። ንውሓት ናይ ዝሕጂ ተገይሩ ዘሎ ውዕል ክሳብ 2031 ኣብ ስፖቲፋይ ካምፑን ዝጸንሕ ን5 ዓመት ውዕል እዩ። እዚ ከምዚ ልናሃለወ ጽኑዕ ፋይናንሳዊ ጸገማት ክትፈትሕ ክትሸይጥ ኣድላይ ብምንባሩ ኒካስትል ንጎርደን ኣብተን ናይ መወዳእታ 4 ጸወታት ናይ ዝዓመተ ስፖርት ከም ዘይተጠቕመትሉ ይዝከር። እዚ ሜጋ ውዕል ብዘይ ጸገም ክሓልፍ ኣብ ታሪኽ ማግባይስ ድማ ካልኣይ ዝኸበረ መሸጣ ክኸውን ክኢሉ ይርከብ። ጎርደን ምስታብ ቀረባ እዋን ዘውዲ ላሊጋ እስፓኛ ዝኾነት ባርሴሎና ኣብ ሓያል ብቕዓት ክጽምበራ እንከሎም ምስ ላሚን ያማል ካልኦት ብታክቲካዊ መዳይ ንፉዓት ዝኾኑ ተጻወትቲ ባርሳ ምጽምባሩ ዘይተኣደነ ፍናን ምዃኑ ገሊጹ። ብቆንዶ ኣብ ዘጋማይ ክንፊ ዝስለፍ ጎርደን ናብ ማእከል ምትካዕ ክመጽኡ እንከሎ ድማ ኣብ ቅድመ ግንባርታ ክለብ ዘይተኣደነ ብዙሕ ዕዮ ዝውስኸሉ እዩ። እቲ ዘገርም ግን ምፍራሙ ንመጻኢ ናይታ ባርሴሎና ብልቓሕ ዘሕለፈ ወዲ ሃገሩ ማርኮስ ራሽፎርድ ዘጸግሞ እዩ። ኣብ ካልእ ዜና ፕሬዚደንት ፈረንሳዊት ክለብ ፒኤስጂ ናስር አልካላፊ ቻምፒየንስ ሊግ አውሮፓ እንተራ ተዓዊቶም ንነፍሲ ወከፍ ተጻዋታይ 1 ሚልዮን ዩሮ ገዚፍ ፋይናንሳዊ መታብዒ ክኸፍል ቃላት እዩ። ሓልቃ ጋንታ እታ ክለብ ማርኪኖስ ኣሽራፍ ሓኪሚ ዑስማን ደምበለ ቪቲንያ ሓዊሶም ነዚ ልክዕ ኣቃውማ ቦናስ ምስ ኣካየድቲ እታ ክለብ ከም ዝተዘራረብሉ ድማ ይግለጽ። እቲ ፕሬዚደንት ብዓብዪ ተስፋ ዝህብ ንኩሎም 600 ኣባላት ሰራሕተኛታት ክለብ ካብ ሰራሕተኛታት ክሽነ ክሳብ ሓለውቲ መሬት ኣብ ፍጻሜ ክሳተፉም ነፃ ናይ ጸወታ ትኬትን ኩሉ ወጻኢታት ዝኸፈል ናይ ጉዕዞ ፓኬጅን ብምግዛእ ነቲ ጽምብል ኪኖ ሜዳ ገይርዎ ይርከብ። እዚ ጥራሕ ዘይኮነ ሰራሕተኛታት ናይታ ክለብ ካብ ተዓወት ቦናስ ክረኽቡ እዮም። ኣብ ወርሒ ትሕቲ 3000 ዩሮ ዝረኽቡ ሰራሕተኛታት እታ ክለብ ነታ ዋንጫ እንተዳ ገዛኣ ወሲዳታ ነፍሲ ወከፎም 20,000 ዩሮ ተወሳኺ ናይ ሓደ ግዜ ክፍሊት ከም ዝወሃቦም ቃልኣት ይሎም። እዚ ዓብ ምትብባዕ ምስቲ ፒኤስጂ አንጻር ኢንተር ሚላን ንፈለማ እዋን ዋንጫ ቻምፒየንስ ሊግ አውሮፓ ክትዓትር እንከላ ዝተገብረ ውጥን ፋይናንሳዊ ሽልማት ዝሰማዕ እዩ። እስፓኛዊት ክለብ ባርሴሎና ንናይ ጸጋም ተኸላኸላይ ክለብ ቸልሲ ማርኮ ኩሬላ ንምስጋር ብዕቱብ ትምርምር ምህላዋ ተገሊጹ።
ماتيو موريتو حويسو لعلوة ريبورترات بارشلونة نزود 27 عام تزواتي بتحت سلطان هانس فليك نمسمر مكل خلال مدلدال كم عتبة مراس جيرات كاتاتولو كم زلا يرقاقصوم قبل ماسيا أكاديمي بارشلونة زعابي كوكوريلا أبزا حلفة جزي كاب بارشلونة زغرب عدم من ساقا تسقامي كم زخونة بقلسي تأمينيوم مستاب جزي كل عنوتو زنبرت كلب زي تودى السراح نمفتسام دمام نبهاقر اسبانيا كملس بورتو عدليت كم زلو قليسي نيروم دهرم خادا سلطان إنزو ماريسكا تشيلسي أبزو خونة أوروبا وددر زي مهلوام مالتاب چامبيونز ليغ أوروبا كتولو زي مخالا كوكوريلا أبزكرامات كابتا كلب كواتس كدف كم زغلي قلتم اتي تصاب كم زغلصو دايركتور سبورت كلب بارشلونة ديكوك ساب حجي وقعوي زرربا جمرن بارسا بزي قرب اوان انتوني غوردن كابني كاستلك تساغرو 80 مليون يورو زبصح بزح وصايتات سلازغبرت زخونه وقعو چرتا نماركو كوريلا ابتيتا كلب ابني مكلخال تصاوتا مشطا دحر مفصما زمركوسيوم بزيكا بارشلونة نزي تشيلسي 50 مليون باوند تدليلو زلا ناي صقام تخلخلاي اتلتيكو مادريدون بعتب تقداسنت سلازلوا نابلا ليغا اسبانيا نمبلاس تواددار صاري كله تصبيتالهم تساوتاي كلب ليفربولن مانشستر سيتي تشيلسي ارسنال نبر رحيم ستيرلين تمال 25 قنبت نغو اب عد انجليز مكينا مقጫው صعيبو اب قيد اتيوم ازود 31 عامت نايكن في تساوتاي هاغراويت كانت انجليز نبر كباب ساعه جات قدم غطريم بلامبرغيني ماكينو ناخده كم زغاطمو يغلصم انتونه زخون يخون مغداتي كم زيغاطمه زيناتات تاغر يحبروم كابزي بتوسخي بوليس هامبشاير كم زحبرات مرح مكينه بتوتا تتحيزو كم زنبرن مس مزوار مكينه استاساسر بزح كستات يقربولو كم زلون يحبر قدامي كسي حاشش سيبكا بغو عبزي نبر كالوان مكينه مزوار بزبل طرطاره تاثيرو نيروم اتي توسخي كستات حادغنيا كايدا امزوار مكينه درجه سيز بال عصفارس محازن مرمرا زي مهابن كخونن كلهم مرمرا بوليس انغصلون كلغن ستيرلين بوحس تفتيلهم زفصامه ا بروفيشنال هيوتو نايزناي كنف تصاوتاي ازي غرغر زملو اوان سيبو زمصيوم ستيرلين اور حتري 2026 بني حبار سممع كاب تشيلسي دحر موصوم اور حلقاتيت مسولانداويت كلب فايناردوني حاصر غزي وعل فريمونيروم يخون بر اب هولاند زحلفو غزي وسناي صوتا غزي بمركابو قدمي مززام زعمتو سبورت اب شمون تصوتا صونه شوتو كمزغباي كالن مزي تصوتاي قربت زلو منجتات كبزو ملكتو هاندبتاو منقلقال علواي درجو بزملكات زفطرو امراو وطرت اولقاو هيوتو ازيو كمصلو يحبروم سلسته غزي وانج عالم بتخكل زغمته كيلا سنه قطبا لوم عمد دما هاغراويت كانت هولاند چامبيون كتكون يالو اتي اب كتما لندن ابزركب ناي وفري بانك زسرح جرمناو جا كيم كيلمنت استبعال مهور كساب حجي 100 ميتاوت عود سخونه قمتات كيف كيليوم قدم حجي جرمن اب 2010 4 فرنسا اب 2010 شمونتن ارجنتينا دما اب 2022 تعودتي كونا قديم بمتنبه تخكل قمت كيف كيليوم هجدما تاب تاريخ سلسته غزيا فصامه بصحه وانጫ زيل على هولاند عودتي كتكون يا كبل قميتلهم بتوسخ هولاند امزازم صوتان بورتغال كسرا مخنان انجليز دما نافرق فصامه تحلف مخنا يغلصم هولاند افرق فصامه اسبانيا كسران كلا انجليز دما ابت مدرخ ببورتغال كتغلفيا بمبال لكعتي قدم 10 عامات اب 2006 ابزا مدرخ اغاطي مزنبره كستت دغيمو ولم فرنسا بلجيم جابان ارجنتينا نبر بفصامه كحلفات تصبيت يغبرم اتي جرمناوي ني BBC سبورت ابزابو حبريتا سلسته غزي تخاتاتالي قنوع سلازملسكو حج دما سبات ازي قمت زي السعر مخنن ابزمت غزيون قنوع كون كمزخل روديز مسلم يلوم اب موداتا كاب قمتات ناي قدم تصاوتي نناي لومي اب هاغر هانغاري زكايد ناي فصامه صوتا چامبيونز ليغ اوروبا ارسنال مس PSG ري فرديناند حدا ببادو ارسنال تعوت زابي 3 بحدا PSG تعوت سانتي كازارولا 2 بحدا ارسنال تعوت اشلي كول دمام
بمفعلي فوتسم كل بي اس جي تعوت ديفيد سيلفا حاد ببعض ارسنال تعوتم يا توري كلتا بحدا بي اس جي تعوت رالف هوسن 4 بقلت ارسنال تعوت يوالكوت كلتا بحدا ارسنال تعوت كبلو قمتهم اسفيرهم اللوم سلام كتتالكم نمسكن حجي زبلنا مدبات سبورت نزوم كنكاتتلهم زنحنا يمسلون يروم ابزغز المدب بحالة حستوك ساب نرخب سلام وسناي نخلنا